صحباتي جاو عندي وما مشاو حتى خداو المقادير ديال هذا العصير اللي كنت وجدت ليهم في العشيه اللي جاو عندي فيها، وما عرفوش باش مصاوب لانه فعلا كيجي لذيذ والمكونات سهله. وكل ما غنحتاج هو 4 الخيزوات اللي مغسولين ومقشرين، وغادي نقطعهم هكا ونخليهم بالقلب ديالهم. الا كان حتى هو احمر نضيف لهم السطرو ديال الماء ونديرهم فوق البوطه يغلى لمده 10 دقائق، كيبقى قاصح راه ما تيطيبش البنات. من بعد كنديرو في الخلاط الكهربائي كنضيف ليه السكر حسب الرغبه، 2 علب ديال الياغورت بنكهه المونغ. هاد العصيره البنات الا دخلتوا القناه عندي غادي تلقاوه راه محطوط دابا شي 7 سنين، ولقيت العصائر ديالي هاد الايام كيعاودوها، قلت علاش انا اولى نعاودها وننزلها لكم. فدرتو في الطحان كيتخلط وضفت ليه نص لتر اخر ديال الماء و2 كيس ديال السكر فاني راه مشى ليا المقطع، وطحنته وخليته حتى برد مزيان وكنقدموه كيجي بنين ولذيذ وما كيبانش راه فيه الخيزو. داكشي علاش قلت لكم ما تخليوش يغلى اكثر من 10 دقائق، حيت لا بقى كيطيب غاديه تولي فيه البنه ديال الخيزو بارزه وباينه، واخا ما عرفت شنو تضيفوا ليه. 10 دقائق ما تفوتوهاش من بعد ما كيغلى صافي، ونقدموها العصير ديالنا واجد بالصحه والراحه.